شوف يا اخوي، انا هم شو اسوي؟ ذاك اليوم قالوا متصوب عمي، انا هم تعبت لان بس هو الوحيد ابني يا ابوي. حجيه، الحجيه. يا ابوي هم بالضيم والله والله. شوف هو النعمة منين. اي طيب، يعني بعد امك والله. شوف انا انا هو بس هو عندي، شو اسوي؟ يا طيب قلبي مريض مريض. لا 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 لا. رحم الله والديك عمي، بارك الله فيك. شوف شوف انه بعد عمي ترى انا ما طيب، انا عمي مسوي عمليه. اقول لك انت كل سنه مصختها وين ولا هو خليك ما يخاف. سكتي. يا. شبي قاعد نسولف وين واجب انت؟ يا صيح علي انا. عمي هاي مخبله. لا خاب الله مسودة. هي عوبه، لو ما عوبتها ما هي يحكي. يا لغم. ام السكر. يا والبارود تعيب علي. من هنا قاعد شوي ولد، خلنا لا لا ولا شو بيه. يا لا تصيح علي. يابا يا. لا لا، ما موت. يا لا يا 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 على تغيرك يا ولد، تعال حقني يما. اليوم موت. يا.